بسنكي جنوسايداوي كوينات زعنوت كالاتنا نحفتنا ناب منقاح جيزيا ممحدار تقراي بقودن محبرسب نقد تقراي كوينك سرحية خبل فليتوم بريزيدنت جنرال تادس ورد أب محبرسب نقد تقراي بزعبا زلو محلقاتات ملكيتوم مسمر راحت وكالتنت محبرسب نقدي لوم 4 سنة خلتوشن 10 شوعاتنا متمرت انتمايات يوزين هذه تقلصام بيتصفت بريزيدنت بزوطو حبريتا بمخنيات تخويناتا بمسارة لمعات انتقالات انفستمنت تقراي بزتفلت معنوتن بفيدرالن كللن زموت ممرحتات محبرسب نقد تقراي نخبيد تقام كم زك العوان بمقلاص اتوم تقامات نمفتح دمام اب كالوت كللات زقبر نقاداينا يمبرتا سرعات بفلاي دما بسنك جنوسايداوي كوينات زعنوت كالاتنا نحفتنان اب من نقاح جزياو محدار تقراي بقورنم كوينو كحجزوما مرار حانتو كلتنت محبرسب نقد يمصوا اب محبرسب نقد تقراي تفصم عنوت حاسيا ازيو كبيد كم زخونن زغلصو بريزيدنت ادسم ابس محبرسب نقد زلو محنقوتات تقامات نمفتح بفلاي دما بسر زعدا ولدن مركب لقحن بزملكت مس فيدرال منجست تقراريب كان تردادي خان مسرح كم زدلي غليصوم كبلت بيت صحفت زوطو حبريتا تملكيتولام بريزيدنت ادس ورد بزهب وملاش اب مونغو فيدرال انتغراين زلو مترطارا بمقراف تقراريب كان مسرح كم زدلي زحبر خوينم منجست فيدرال اب تغراي زلو ترطارا وغيرو تجمر سلام نختناخر تحساسيبولام بخالق زينا بريزيدنت غزياو محدار ليتنال جنرال تادس ورد كنزات يلم ولا انتفتنا انا رخيبو كزراربونا ولا حدا تبقسون دليتن يبلون كبلو وانا سرح فصامي ساي زور 7 كاري محبر دليت غزا كتما مغلاي تحجاز نغوس وقيسام اس محبر نزملكتهم منغستاوينا كلات ترعناتن نقرب دحر ممصا مفتح سينلو زبلهم حتوتاتن كساب حز زبصحلو بركنا ملكيتو لومن ميدياتات مغلص يبلهم نليتنال جنرال تادس كنرخبو ولا انت زي كالنا ترعن سماع غزياو محدار بوغانو غداي ساي زور 7 كاري زفتحلو اغباب كساب كليت ورحب زلو وان نز غداي بحلافነት ዝምልከቶም አብያት ዕዮ ዝርዝር ጽናዓትን መፍትሕ አንፈትን ሒዞም ንኽቀርቡ መምርሒ ስራሕ ስለዝተዋሃበ በትዕግስት ተጸበዩ ክብል መልስ ከም ዝሃቦም እዮም ዘረድኡ اتي امرار حاتمرت مسحلفتي بيرو كتما لمعات ايتا امانيلا سفا كلتا غزي 5 ذات يزغلص خوينو ممرح 4 حدن ناب ممرح 9 شوعات نستغيرلو اغباب حغاو مخانو ندحر مغلاص ناي حغاو نتفرالای الكم ندحر تامنو بخالي اكال ناي حق ترغم كوهابلو مغبار تخلو يخم كبلو غبر ملسي كم زتوهابو ماي تحغاز نغوس ابريهم والله اي تحغاز نغوس وسيخم دما بتي زوص ممرح 9 شوعات مسرت يفصم انت زبالك انتاي ستحز خيد فطاطم لكم كندي محبرات مريت اقربوت لكم معاز تعديلو اب كندي اوان كسرح تليمكم زبلو حطوتات كم زقربو زغلصو خوينم ازي ابارتاما مس ملقحت بانكتات ناتا اساسرو بحدش تكنولوجي اب زحاصر اوان غزا سريحم زركبو كمني بانا ريل ستيت زبلو يزراربنا لو زبل ملسي كم زتوابومن ازنا عفاتم طراي تربح زغبر خيد انصت ابارتمنت ابلع ابراس سالساي زور 7 كاري فصام كخون كم زي غبويم غليصوم زلام اتممرحي كبر4 حساب 2010 حدنا بتشعات 2010 شوعاتن انتغير نمنتاي تساتفو محبرات زرغاغص زي كونه تبايلو تحاتته حلافي محدار ابايتي ايت غبر እግዚአብሔር ጽقيلكم يخوم تدخم زلخم منبر زقير ممرح يلن كبلو ملسي كم ذهب ومحبيرهم اللهم بني حرستاي مريت بناي حزب ገንዘብ ናብሪል ስቴት ከሐውሱና ይጽዕሩለው ዝብሎ አይተ ሓጋዚ ዘካይዳ ኣብ ጽንዓት የተደረኸን ጉጉይ መንገዲ ይخبሉ ድማ ቅሬቶ መቅሪቦም ወሲኹም ድማ መንግስት ሸውዱና ኢልና ስለና አመን ሕቶታትና ክሳብ ዘይተመለሰ ድሕር ሕዝውን ቃልስና ጠናኺርና خنقصلينا قبلو غليصوم بمسرت ممرح 4 ازبار 2011 تودبا ناي منبر ابايت تحبرت سراح محبرات تودبالو علامان مشكلاتن نزحلفو 7 عامات اتي زتحسب ناي منبر ابايت تقم نخفتح سالساي زور 7 كاري محبر دليت غزا ختما مقلن بزبل سيامنا تنقسقسو خمزركبو دما زذكريوم ركب حزبات تግራይ ኤርትራን ተጠናኺሩ ክቅጽል እንትኾይኑ ግዚያው ምሕዳር ትግራይ ሓገዝ ክገብር ይግባእ ክብሉ አምባሳደር ተወልደ ገብሩ ተዛሪቦም አምባሳደር ተወልደ ገብሩ በፉሊ ምስ ራዲዮ ኤፍኤም መቀለ ኣብ ዝግበሩ ቃለ መሕተት ከም ዝበልዎ ህዝብን ህዝብ ዝግበር ርክብ ኣብ ታሪኹ ባህሉን ካሎ ዝምድናታትን ተደሪኹ ዝምዕብል ስለዝኾነ ኣብ ልዕሊ መንግስቲ ዝሕድሮ ጽልዋ ዝዓዘት ይድማ ኢሎም መንግስቲ ምስ መንግስቲ ዝግበር ዕላዊ ዝርብ ናይ ባዕሉ ጥቕምን ጉዳትን ከም ዘሎ ዝሓበሩቶም አምባሳደር ርክብ ህዝብን ህዝብን ትጥንክር ግን
ዲፕሎማሲያዊ ርክብ ክልተ ሃገራት ኣመና ከም ዘደንፍዖን ከም ዘጠንክሮን ኣብ ዝኾነ ይኹን ዝግበር ርክብ ህዝብን ህዝብ ድማ ተቐባልነቱ ዝለዓለ ከም ዝኾነ ይሕብሮም ርክብ ህዝብን ህዝብ ፈላላይ ይብሉን ዝበሉቶም ኣምባሳደር እቲ ቀንድን ወሳነን ዝኸውን ግን ምስ ጎረባብታ ዝግበር ርክብ መሰረታዊ ዲፕሎማሲያዊ ምትእስሳር ዝፈጥሩ ይድሕር ምባል ከም ተጋሩ ሃገር ስለዘይኮና ናይ ባዕልና መንግስቲ ስለዘይብልናን መሰረታዊ ጉዳይ ዲፕሎማሲ ትግራይ ርክብ ህዝብን ህዝብ ከም ዝኾነን ርክብ ህዝብታት ሱዳንን ትግራይን ድማ ነዝቐንዲ ኣብነት ጌርካ ከም ዝውሰድ ዝገለጹቶም ኣምባሳደር ርክብ ናይዞም ክልተ ህዝብታት ንዘመናታት ዝመፀን ጽቡቕ ርክብ ዘለዎም ምዃኖም ብምግላጽ ናይ ክልቲኦም ህዝብታት ድማ ጉዳይ መንግስቲ ኣይኮነን ድማ ኢሎም ምስ ብሔር ብሔረሰባትን ህዝብታትን ኢትዮጵያ ክህልውና ዝግባእ ህዝብን ህዝቢ መሰረታዊ ናይ ሕውየት መንገዲ ዝበሉቶም ኣምባሳደር ስለዝኾነ ድማ ምስ ጎረባብትና ዝኾኑ ክልላት ክህልውና ዝግባእ ምትእስሳር ዝፈጥረሉ መንገዲ ብኩሉ መዳይ ተጠናኺሩ ክቕጽል ድጋፍ ጊዜያዊ ምሕዳር ትግራይ ኣገዳሲ ኢሎም ኣብ ልዕሊ ህዝቢ ትግራይ ብሰራዊት ኤርትራ ዝተፈጸመ ግፍዓዊ ጨፍጫፍ ብቐሊሉ ዝሕለፍን ዝርስዓን ዋላ እኳ እንተዘይኮነ ግን ድማ ነቲ ኣብ ልዕሊና ዝተፈጸመ ሃስያ ህዝቢ ኤርትራ ይድግፍ ይፈልጦ ናቱ ጉዳይ እዩ ኢልካ ክውሰድ ዝኽእል ከም ዘይኮነን እዚ ጉዳይ መንግስታት ኤርትራን ኢትዮጵያን ንህዝቢ ትግራይ ኣጥፊኦም ጎብለላት ቀርኒ ኣፍሪቃ ንምዃን ዝፈጸምዋ ብከይዲ ዝተኾለፈን እዩ ዝበሉቶም ኣምባሳደር ህዝብታት ትግራይን ኤርትራን ዝገብርዎ ርክብ ኣገዳስን ሓደ ኣንፈት ናይ ዲፕሎማስን ከም ዝኾነ ይሕብሮም ዝሓለፉ ከበድቲ ኩነታት ተመሊሶም ናብ ትግራይ ከይመጽእ ዝገብር ዋላ እኳ እንተኾነ ግን ድማ መንግስቲ ትግራይ ከም መንግስቲ ውድብ ሕወሓት ድማ ብትሕቲ እቲ ዘሎ ጊዜያዊ መንግስቲ እናተመርሐ ነቲ ህዝብን ህዝቢ ዝግበር ምንቅስቓስ ክድግፍዎን ኣካል ናቱ ኮይኑ ክኸይድ ዘኽእል ኩነታት ክፍጠር ከም ዘለዎን ህዝብታት ትግራይን ኤርትራን ናብቲ ኩናት እናሃለዎ እናተሓብኡ ርክቦም ኣቋሪጦም ከም ዘይፈልጡ ድማ የዘኻኽሮም ኣምባሳደር ተወልደ ገብረ ብ1968 ዓ.ም ጀሚሮም ክሳብ ምድምሳስ ስርዓት ደርግ ኣብ ውድብ ሕወሓት ናይ ወፃኢ ጉዳያት ስራሕቲ ኣብ ሃገራት ሱዳን ማእኸላይ ምብራቕን ኣብ ኣውሮፓን ኣሜሪካን እናሰርሑ ድሕሪ ምጽናሕ ውድቀት ስርዓት ደርግ ድማ ኣምባሳደር ኢትዮጵያ ኣብ ስዊድን ኮይኖም ሰሪሖም እዮም حبريتنا يغصلالو زخبركم تملكتنا باندير حوحاتا بسلف تمزابلتنا تولبلب مرأيون بوزحات يزرار بالهم زي سلف ببيت صحفات ودب حوحات استوادد مخانون علامو دما بلعلي بريزيدنت جنرال تادس ورده شعنتون مفتقارن زعلم ايدما تواهيلو لهم دكتور دبرتيون قبر ميكائيل بقدو مسفانون يرتران ركب مقبارنا بخال آيت ترقمو وكبل قليسو لهم لوم 4 سنة بمقلاب زركب كلن معقبتات استاخاخبونا بمربسنا ملوسنا زبلون تمزابلت ترعنا بريزيدنت جزاو محدار تግራይ ከነቀረቢና ብዝብል በንጉሁ ዮም ተኣኻኺቦም እቶም ተመዛበልቲ ድማ ናብ ቤት ጽሕፈት ፕሬዝደንት ትግራይ ኣብ ዝወስድ መንገዲ ኣብ ፊት በር ሓወልቲ ሰማዕታት ድሕሪ ምትእኻብ ከባቢ ሰዓት 2 ንጉሆ ቢሎም ጭርሖታት ናስምዑ ምውራድ ጀሚሮም ኣብ ፈለማ ተሰልፊ ምስ ባንዴራ ትግራይ ተሓዊሱ ባንዴራ ውድብ ሕወሓት እውን በቶም ሰልፈኛታት ተታሒዙ ዝነበረ እንትኾነ ኣብ ውሽጢ ደቃይቕ ብኣተሓበርቲ ሰልፊ ክእለ ከም ዝተገበረ ተዓዚብና ድሕሪ እዚ ሰልፈኛታት ጠንከር ዝበሉ ጭርሖታት ናስምዑ ናብ ቤት ጽሕፈት ፕሬዝደንት ጀነራል ታደሰ ወረደ ምሪሖም ጣውንትና ዴታትን ይሞቱና አለው ሬሳታት እና ቆጸርና አይነበረን ዘይት ግበሩ መጽማዓታት አይነደልን ክብሉ ይስምዑ ነይሮም አዴታት አባፍ ደገ ቤት ጽሕፈት ፕሬዝደንት ተንበርኪኸን ክጭርሓን ክምህለላን እውን ተራእየን ክሳብ ከባቢ ሰዓት 4 ፈረቃን በኸምዝ ዝቀጸሉ ሰልፈኛታት ተዳመልስ ዘይተዋሂቦም ኮይኑ ናብ ቤት ጽሕፈት በኃይሊ ካኣቱ ምዃኖም ክሕነዩ ድሕሪ መጽናሕ ድሕሪቶም ሰማዓሲና ዝበሉ ተመዛበልቲ ድማ ናብ መካባቢያ ቤት ጽሕፈት ጀነራል ታደሰ ወረደ በኃይሊ ደፊኦም ኣትዮም እቲ ፕሬዝደንት ካብ ንጉሆ ጀሚሩ ከዝራርቦም ዮም ተመዛበልቲ ጽበይ ነይሮም እንትኾነ እቲ ፕሬዝደንት ናብ ቤት ጽሕፈቱ ኣቶን ኣብ ቤት ጽሕፈቱ ሰልፊ ኣብ ዝግበረሉ ዝነበረ ሰዓታት ድማ ፕሬዝደንት ጀነራል ታደሰ ወረደ ብሄራዊ ፈተና ሻምናይ ክፍል ናዘር ይዕዘብ ነይሩ دحر قطر دما بريزيدنت ታደሰ ወረደ ሚዲያ በዘይብሎን 150 ተመዛበልቲ ረኺቡ ኣዘራሪብሎም እዚ ሰልፍ ድማ በቤት ጽሕፈቱ ውድብ ሕወሓት ዝተዋደደ ምዃኑን ዕላማው ድማ ብልዕሊ ፕሬዝደንት ጀነራል ታደሰ ወረደ ጽዕንቶን ምፍጣርን ዝብሉ ወሃብ ትሪቶውን ኣለዎም እዚ ከምዚ ኢሉን ከሎ ምስ ኤርትራ ፋኖ ሰላሚና ንደሊ ስለዝበልና ዝኾነ ነገር ኣለኩም ክበሃል የብሉን ክብል ዶክተር ደብረጽዮን ተዛሪብሎም ብብርኪ ፌደራል መንግስቲ ከይተረፈ ጀነራላት ትግራይን ሕወሓትን ዕላውን ሕጋውን ብዘይኮነ መንገዲ ምስ ሻዕብያ ይራኸቡ እዮም ዝብሉ ተደጋገም تخصصات ملس كبز تحت دكتور دبرتيون قبر ميكائيل ذهب وملس دما ازنا غرزي بستفرالي منقد تدقاقيمو يلعاليو نحنا مسو كله سلام كمن اللي قلت غيرنا اينا كمزفل دما مس منقستي فيدرال اسمع غيرنا لنا تسمع دما بريتوريا وقتت وبلانا بستمال منقد سلام كتسغرنا تسمع معنا ايرام اتزنا برجنوسايداوي كوينات دما مس حدا اكل طراي نبرن مس استفرالي عدتات ولا كوانت نبره زوم عدتات مسانا بقتا زراخب غداي بلمن مس منقستي اثيوبيا خوينم يمصيوم غرباب تخلاتم حران
نابتوق بغطات يوم مس كل مغربات هاغرات يكون كلات سلامينا ندل انتيلنا مس إيرترا ون سلامينا ندلي سلازي إذا حلف قونص نيرو إذا أقبابو بسرعة تعالى حزنا بقونص كياتنا سلامينا ندل مبالنا ونوري بلون بهجنا أجرخن تكل كن حاوينا ندلي لعلو كله حزبنا ناب مربتو أي تملسن جوالو مريت تجراي أي تخبرن يترف أب كم زبالة خناتات كوين كم مسمول عقم خاون كوينات يدلن حزون النبلو زلنا ولا قاب اسمه مع بريتورا أي نفرارم مس كل سلامينا ندلي إذا مس إيرترا ون حاويس كامالتيو إذا أكالي تنقول انتزي حلو كاب زخنة معك أنا بسقات تغير له مخنيات يلن قالوا تقول حريو سلامي كخون زقبو لعلو كله نعنا كم تجراي جن سلام نفتر سلام يسرح إنا نبل زلنا كبلي ملاشي بوزلام أبوهم برتي كابورد مرتات سريز كاتبو هيروس تجلس حوحات زخنة دكتور دبروتيان وسيخو بفلا يبمونغو إثيوبيان إيرتران زرزلو متفنان بناي بحجم قداي يكونن سلزخنة سلامي حريانا أب إثيوبيان إيرتران نحنا نوصلنا يكونن نعرسهم راحة منجست زلو هاجرات يوم زلنا سلوا نشت يكون بر حسابنا بتجبارن جن سلام مفتاريو سلازي أتاناتنا سلام مدلاي بخالق ترجم يبلان كبلت حساسي بلام مس إيرترا فانو سلامنا ندل سلازبلنا زخون نجرا لكم كبحالي بلون زبالة دكتور دبروتيون مس إيرترا يكون مسكال سلام مفتارنا بسقات ترترن ذاتو يكونن كاب فيدرال منجست النسبة وننتخونه كاله يكونن اتهاز تجمرت مسرح سلام تتن خيرات كتصل سممعنة بريتوريا تكبرينا ندلي تتمزب لحزبنا دما ناب مربتو كملس قداي دي أرنس راحت أجرمت كالن كالوتا بسممع بريتوريا استقمتو قدايات كتكبروا إباحقنا قبليو ملسي بزالام حبريتان يغطلالو زخبركم تملكتي نابتي زغطلا حبريتان تنسجر أمريكان تشاينا نبحد حدن سنحن نقداما وطري كزحلا بمتكل كم تسمع معي قلص علوم منيستر نقدا أمريكا هاوارد لوتنيك تسمم عبد على فولياتا قدست معدنات ماغنيتات نسنح قدا بكفتح كم زغليتا قميتو زلام اتوم بسوني عب لندن استراقبوا لوخات نايزنا بكتبع على مزل على اجام زلون عبيت هاجرات تستسمع معلوطن مصداقنا بريزيدنت دونالد ترامبن شي جي بينغن كم زوسد وميغليصو زلام ازي تغلص بمنغول علوت سبسلطان بيجينغن واشنطن نخلت معلتات بلندن دحرس تخايد زت خوينو اتي تشاينا تلوخون زمناو تكنولوجي وسانو زخونه فلي معدنات حدا كابتوم قندنايت اجنداتات كم زنبره يتفريتو زلام ابز حلف ورح كلتين حغرات بزعبا نغداو قرص غيزياو عرق خغبرات تسمعمي ان كوانت نبرا كابشو جميرن جنته حنتي وعل كم زفرست حدحدني كاساسا صنيحن